طيب، اهلا وسهلا فيكم. سؤال جديد من فقرة اسئلة المتابعين يقول: انا فعلت زر الاشتراك ولكن اواجه مشكلة، اي واحد يدخل قناتي من خلال تطبيق الجوال ما يشوف زر الاشتراك. طبعا هذا الشيء مو بس انت تواجهه عزيزي، الكثير من المستخدمين على منصة الكيك يواجهوه، والكل يعني حرفيا بلا استثناء. طيب، شنو هذا المشكلة وشلون ممكن نحلها؟ المشكلة هي بالاساس انت زر التفعيل راح يكون موجود عندك، اذا دخلت عن طريق المتصفح وشفته راح تلقاه موجود سواء كمشاهد او ك stream. طيب، وين المشكلة؟ المشكلة هنا راح تكون في التطبيقات، تطبيقات ال iOS، تطبيقات الاندرويد. في متاجر الابل والجوجل الدفع يتم عن طريق هذه المنصات، فعلى سبيل المثال انت اي شيء تدفع كاشتراك لازم يروح لهم نسبه من عنده، تمام؟ سواء شركة ابل او شركة جوجل، تقريبا من نسبه 30%. فلهذا الاشتراكات اول شيء راح تكون في التطبيق اغلى من الاشتراكات الموجودة في المتصفح. هذه شغله. الشغلة الاخرى، هذه ازرار الاشتراكات جوجل وابل يعطون الكيك عدد محدود من هذه الازرار كل شهر تقريبا او كل فتره، ممكن يوصل حتى 10,000 بالشهر الواحد، وشركه الكيك تقوم بتوزيع هذه الازرار على حسب الاولوية، تمام؟ لانه هذه المنصات تعتبر كل شخص فينا هو عبارة عن business قائم بحاله، فلازم يراجعوه ويعطوه بعض الازرار حسب ما فهمت انا من خلال الادارة. فحتى تحصل هذا زر الاشتراك ما يوجد شيء انت تسويه، لكن احتمال في شيء واحد تسويه، لانه حاليا شركة كيك قاعدة توزع هذه الازرار على اساس الاولوية، والاولويه هي بالتاكيد اول شيء لل partner، الشركاء اللي هم برنامج دعم صناع المحتوى ال KCIP، وايضا الاخرين هم الموثقين، ثم اخر شيء ياتي ال affiliate، تمام؟ فانت بامكانك انك اذا حققت تقدمك من ال affiliate الى ال verified، من ال verified الى ال partner، راح يسرع عليك العملية وممكن تحصل الزر. لكن هل يوجد اي شيء انك ممكن تسويه حتى تسرع العملية؟ على سبيل المثال انك تحسن من ظهورك في ال profile، لانه كل هذه الشركات تقوم بمراجعه ال profile قبل الموافقة عليه. يعني انت على سبيل المثال يوم يقدمون اسمك لازم تجي عليه موافقة حتى تحصل على هذا الزر. فخلي profile ك كامل، خلي كل شيء كامل، خليك مستعد حتى تحصل الزر، والزر راح يظهر بشكل تلقائي. ممكن الموضوع يطول، ياخذ شهر، شهرين، 3، 4، غير معلوم الى الان، لكن المعلومة الاكيده انه هو خلال المستقبل هم جالسين يزيدون عدد الموافقات اكثر فاكثر. اخر مرة حصلوا على 10,000 موافقة، وقاعد يزيد كل فترة أكثر، لأنه يطلبون من هذه الشركات أنه يزيدون الكمية سواء جوجل أو أبل. إلى هنا وننتقل إلى سؤال آخر، لكن لا تنسى زر الإعجاب والاشتراك وإلى آخره. ادعمنا حتى نستمر في هذه السلسلة ونقدم المزيد من الدعم لكم ونستمر إن شاء الله. هدفنا في الاشتراكات سوف يظهر لك بعد قليل، لذلك شارك البث، شارك المحتوى مع الآخرين، أرسل المقطع إلى شخص يحتاجه. أشوفكم على خير.